الرجاء الاشتراك في قناة تحشيش أصلي. هاي ما ادري ايش اكتب على اليوتيوب وما قاعد اعرف ايش بيه الشتر مالتها، لعبت روحي. لا سهل، انا اعرف، انا اوه صدق ذكرتني. بس كنت سؤال، طبعا هسه شفته بالفيسبوك وذكرت. يا سؤال على شنو؟ شوف، واحد ايش كاتب شنو مواصفات حبيبتكم المستقبل؟ طبعا هذا السؤال بدي اسالك اياه من زمان. مرتك المستقبلية غير؟ مواصفات المستقبلية. هسه يعني اتخيلها ببالي. عيونها كبار، شعرها سرح وحلو كبير، وجهها عريض وابيض. بديتها. الله قاعد اتخيلها. As the sun goes down, hey, hey. أحبك. حبيب قلبي اسمعني كل زين، هاي النمرة العالية يعني الشعر العالي، شوف هيك تلبس الماكينة، okay حبيب قلبي؟ وهاي الاربعة للتدريج، okay؟ خوش. الصفر ابدا لا تشتغل به. هذا الصفر يعني؟ هذا الصفر، اي قبل صفر. اعرف. دائما يبدا بالنمره العالية اذا تريد انت كمبتدئ، okay؟ okay؟ بعد عندك شيء حبيب قلبي؟ بس دقيقة، بس سؤال. okay تفضل. يعني هاي صفر، هاي صفر، وهاي عالي، هاي عالي، وهاي ناصي. هاي ناصية. خوش. لا تشتغل بهاي ابد، okay حبيب قلبي؟ خو جيد. سهل. يلا. مبين. انا هسه هيك يا هيك. دقيقة بلا زحمة. الو؟ جاي حبيب قلبي، جاي. امير دير بالك على المحل. يلا شوي اجيك حبيب قلبي، ثمانية. سهل. يا اخي. يا اهلا وسهلا. تيجي زين؟ يا اهلا وسهلا، يا حلاق. اي تفضل حبيبي تفضل. انزع انزع، يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. والله يوم طلعت تخبط. وين الهاي؟ هاي ما جديد اعرف اني. تعرف تخلي هاي؟ لا انت حلاق. ها اي انا حلاق، اي صحيح. انا حلاق. هي هيك؟ لا نروح. ها اقلبها؟ اعرف انا حلاق انا. هاي هي حلوة، هيك حلوة حلوة. خلي لك من هاي. هاي العفو اللي جوا. هاي حلوة. شو تدري زين اخوي؟ اخوي مال كيكي. كيكي حقك، شاب ومن حقك. ايه؟ شاب ومن حقك، تريد الزين؟ كيكي قلت مو؟ اطلعك تخبل اليوم. اوديك لاهلك ما يعرفوك بجمالك. اخلي عيونك خضر اليوم. ايه بس دقيقة، هي ها قال هاي صفر وهاي عالي. هاي صفر وهاي عالي. هاي صفر وهاي عالي. مبينة هاي عالي، يراد العقل مبينة. تريد زين اخوي تخبل مو؟ اليوم اطلعك تخبل. ايه قلت لي كيكي؟ ما كيكي. شعرك حلو. يلا نتوكل، ازعجك عالي عالي، بسم الله. شوف شو طلعك اليوم. مو بنتي مو بنتي مو. لا لا لا. ها. ها؟ ايه عالي. اقول لك انت شنو تسمع هاي؟ سوى هذا بشعري، سوى. ويني ويني ويني؟ لك بشرني، تعال. جاوبت لو لا؟ لا بس امتحنت. هذا السؤال الاول الانشاء، ايش سويت بالانشاء؟ احكي عن الوطن. الوطن هو الذي نعيش به. وانسحلنا منه سحله، وخايب والله العظيم بالوطن ما اريد اكمل. هذا خوش ان شاء الله. لا ما ادري شيء. السؤال الثاني الاعراب مؤيد على التلي، والله فالجملة حلوة هاي. مؤيد. ايه. ولا زاحف بالمنطقة يمنا الكبات لا سياج عنا. لا، مو هذا مؤيد. زين على. اعطيت لها الف. صارت علا واحدة صاكه هالشي. خوش حكي والله. زين التلي. مسحته خليت واتساب ب على مود علا. هو هذا الاعراب؟ شلون؟ خوش حكي، خوش حكي. هذا الثاني شنو؟ رجع الطالب منبسطا، يعني فرحان على مود رجع من المدرسة رايح يلعب دومنا. زين الطالب واحد ما يعرف الكورسات شنو. زين منبسطا لان بالدوم خسر وبسطوه ما خلوا بيه ابد. ما ادري. خوش حكي، خوش حكي. ان شاء الله ناجح انت اخوي، ان شاء الله ناجح. ايش سويت؟ هاي الاسئلة. مجاوب. يا مجاوب اخويا، يا مجاوب يا بطيخ. والله ما صدق علي. ها. 12:30. ها شكو؟ اقول لك حلا. وين؟ عيني اليوم شفتي هذا ابو عضلات يما عذبنا عذب، يخبل يخبل يخبل. صدقه ربه so cute. يما يما ال range مالته خرافي. شعره شعره يما اخر وقت يحبني. مشكلة بجيبه عليه. تحجون على عضلات؟ لعد هاي شنو؟ هاي مو عضلات، شنو هاي؟ جاي من فواخ. لعد انا شنو قدامكم؟ مو حلو، مو هذا وجهي يخبل بنجلاديش انا. يلا نزلوا نزلوا يلا. بين يدي وراح مني بعد أسهل. تريد نصيحة؟ والله انصح. ياخذ جقاير، الجقاير مو زينة بالصحة، انت 24 ساعة لو جقارة لو نارجيلة، لو جقارة لو نارجيلة، هسه لو وحدة من عندتين هم يخالف، مو اثنيناتهم ياخذ يبطل. خايب روح. خايب روح. تدري انت سبب فشلي بالحياة؟ 3 سنين راسب بالدوام من وراك، قاعد بالرحلة يمي دكة دبل، مشاكلي من وراك، طلايبي من وراك، شو مستفاد من عندك هسه؟ خايب تطير. خايب تطير. بالمناسبة لو متزوج ابني بقدك. كان ما تزوجت. كان ما تزوجت. اقول لك هسه انت خلصت حكيك؟ اي خلصت. مشينا، ليش ما نروح القهوة؟ عليك حساب؟ اي عليك. يلا قوم من هنا. يلا. حبيبي حبيبي. الخمج العاجز يشكو وزير التربية من عدم الموازنة. كان حقك تجيب الكتب تستنسخ، ما عجبك الذبة تحرقه. طبعا خلصنا الفلوس، كان نسينا نتقدم الفلوس. شنو الأخبار؟ اخويا تفضلي. شنو اخويا؟ من انت؟ عباس انا جدو، ايش بيك؟ اوه عباس من؟ عباس انه ابو عباس. والله عبالي مع عباس يا جدو. اتينا شوف جدو. اتينا انت، شنو الشعر؟ ايش بيك؟ والشعر من ادم هذا؟ شنو جدو؟ طاح ضبجك على الشعر هذا، طاح ضبجك اي والله. تصير زلمة، تصير زلمة حوك مثلنا احنا. والله صير مثل جدك. أوه. شنو انت جدو؟ انا كنت قبل زلمة حوك. حوك؟ سبع. اسولف لك على قبل. مرة كنت امشي بشارع، امشي انا مع ضلعتي بجندلتي، اجى واحد يتحارش بي. شو سويت له؟ او تسكتت له. وصلتك اكيد. واشبه. شوف ايش سويت بي. شو سويت؟ اسمع. اسمع. اوه. طيب. تعب بني ادم هذا.